اقف. ايش عندك داخل السلف هذال؟ عنده مرسال من سلف زاهر. يلا روح. السلام عليكم. وعليكم السلام. ورحمة الله. تفضل عمي، انت منو وش رايد؟ انا عندي مرسال اليك من سلف زاهر. تعال تفضل عمي. شيخ هذال، ابنك صالح داس عتبة الشيخ، والشيخ يريد حقه منك. شنو؟ انت جاي تحكي؟ ابنه مستحيل يسويها، انت جاي تشوه سمعته؟ شيخ لا تطول الموضوع، ابنك بسلف زاهر مو بسلفكم. عم سعيد، صالح وين؟ مو بالسلف شيخ. من بعد الشيخ زاهر منو صار الشيخ؟ من بعد الشيخ زاهر الشيخ ماجد صار على السلف. شلون؟ انت تريد خبرني، قوم اطلع برا. ماجد صار شيخ؟ قوم اطلع برا. شيخ روح جيب ابنك لا يصير بيه شيء. مستحيل انزل كرامتي الماجد، من سابع المستحيلات. شيخ اذا ما تروح تجيب ابنك اقرا عليه السلام، لازم تروح. احنا جايين نطيح عليك ونعتذر من اللي سواه وياك ابننا، وانت شنو تريده يا شيخ؟ احنا بخدمتك. اختصار السالفة، لا رايد منكم فلوس ولا بحال فلوسكم، رايد بس شغلة واحدة. قول شيخ، بالخدمة احنا. شيخ سلفكم اريد يبوس ايدي قدام اهل السلف. شيخ ماجد قول يا الله، شلون تريد تنزل كرامته قدام اهل السلف؟ عم سعيد لا تخاف على كرامته، راح ابوس ايدك. ساجد امشي جيب ابنه. امشي بويا بويا، هاجي لي على زبوده. امشي كافي ذلك. ولك بويا صالح بس اطلع وفهمني ليش قافل الباب، بس فهمني. تعال اطلع وحاكيني، ولك لا اكل لا شرب لحد الان. عم سعيد شو تعالي اطلع صالح. خيرك يا شيخ؟ عمي يا خير، ابنه قافل الباب عليه، خاف صاير عليه شيء. افتح لي الباب. ابويا صالح فك الباب. يا الله انا غلام ابوي. ابويا صالح، ابويا صالح، ابويا اقعد فدوى لعينك، اقعد فهمني صاير فيك. جيب لي مي، جيب لي مي. صالح، صالح فهمني ابويا. صالح اقعد، اقعد صالح، اقعد. صالح اقعد. ابويا انا كنت بويده. ابويا انت بيا حال، شوف حالك، لا اكل لا شرب وتفكر بزبيده. قوم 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 اكل اشرب. شيخ شلون بابنك؟ اذا ظل هيك راح يموت، لازم تجيب له زبيده. مو زبيده بندقية على مود اجيبها له، لا عمي، هو انا بالقوة طلعته من ماجد، تريد مرة ثانية اذل روحي له؟ اذا ماكو غير حل واحد. وهو يا عمي؟ عمي ترجع علاقتك باخوك، اولا افضل الك، وثانيا تنقذ ابنك. ويا عمي ترى الدنيا خلصانه، تخلصها بالخراب ويا اخوك، هذا ابن امك وابوك، هو بسلفه وانت بسلفك. منو؟ من انت؟ انا لا تخاف. السلام عليكم. عليكم السلام. اخويا شكو جاي؟ بس لا تريد تقتلني. انا جيتك غلطان واريدك تسامحني على اللي صار بينك وبيني. لك انا اخوك ابن امك وابوك، ليش ردت تقتلني؟ مو انت اخوي وسندي من بعد رب العالمين. تدري كم واحد راد يقتلك وانا منعته، وتدري تانيتك امر تيجي تعتذر وانت اصلا ما حاولت. حق اخوي، هاي انا قدامك. تريد تقتلني اقتلني. انت اخوي شلون تعطيني قلبك قتلك؟ بس اقول لك انت شلون طبيت؟ مو مخلي حراس؟ ها والله طبيت وما لقيت ولا واحد، بس انا جايك بموضوع، اريد اطلب ايد بنتك زبيده لابن صالح. اها، يعني انت ما جاي تعتذر من عندي، جاي على مود بنت زبيده. ها لا، جيت اعتذر منك وبيها وبلا اياها، هم تطلب ايد بنتك زبيده لابن صالح. اوافق بس بشرط. ها شنو شرطك؟ من تستحق بنت زبيده الزواج راح اوعدك تصير لابنك صالح. هذا الخبر اللي اريده، صدق خبر يفرح، خلي اشوفك.